يا الله يا ارحم الراحمين، الرحمة حلوة والانسانية حلوة. فريق انقاذ الفقراء مستمر بانسانيتكم يا غيره العراق، يا اهل الفزعه. اليوم افزع كل شريف، كل صاحب غيره، مو الي. اول مرة هنيال الفاعل الخير، ثانيا انظار عباس. اليوم انا يوم طفل جديد عباس، انقاذ حياة عباس، وهذا راح اسميها باسم العباس، باسم ابو فاضل، باسم الكافل السيدة زينب، باسم قمر بني هاشم، باسم اخي ابو الفضل العباس، سلام الله عليه الامام الحسين. زين، راح بعد اناشدكم باسم قمر بني هاشم. انا يم عباس امورهم تعبانة، والدي لهم قواطي، ناشدوني، حليب ما عندهم، هاي وحده هذا الحليب، بيت ما يملكون مثل العالم، هذا البيت طلعوهم من عده، باكر راح يجون يفرشوهم، هو بيت تجاوز، يفرشوهم ويذبوهم بالشارع، وعندها طفل رضيع. زين، وما عندها كل شيء، لا تملك لها ثلاجه، لا تملك لها طباخ، وراح تسمعون صوتها وانظار عباس عليكم. الحليب وسمعوا صوت خيتنا ومناشدتها، والله الكم بيها اكثر من بيت الله، بيت رب العالمين، بيت الحج اللي ينقذ هذه العائلة. عائلة باكر راح تنشمر بالشارع هي واطفالها وعندها رضيع. السلام عليكم خويا. السلام عليكم بعد قبل. شلون احوالك؟ خير. ام عباس، سولفي لنا معاناتك. معاناتي لا عندي بيت، لا عندي عيشة، اجار ما عندي، حتى يردون يطلعوني من البيت ما عندي اقدر ادفع اجار، ابوهم يلقط قواطي، عندي اثنين بنيات واثنين وليدات، البنية عندها تليب بالعظم والكبيرة خرس، الثاني عنده نقص براسه، وعنده قبله خيتي عمرها 4 اشهر توفت، ما عنده يجيب لها حليب، وهذا بنية سميتها عباس، طلبته من العباس. سلام الله على ابو فاضل. ما عندي الغوط الحليب الكبيرة ب 12، ب 13 اجيبها، الصغيرة ب6.5، ماي ب4، حفاظ ما عندي، حالتي تعبان. ما شوف الله وشوفتكم اخوتي اهل الرحم ساعدوني. قولي لهم انا اطلب عندكم مناشده يد العون. مناشده ساعدوني وما عندي وحالتي تعبانة. والله اموري تعبانة، اهل الغيرة. اما خياتكم يحسبون وكل شيء ما عندي اهل الرحم. الخاطر هذا الطفل. خاطر هذا الطفل ساعدوني، لا عندي حليب لا حفاظ لا عندي ودي حتى للمستشفى، شوفي لك الحسين ما عندي. هو شنو بيه مرض يمه؟ عنده حساسية قصبات. حساسية قصبات. اي بين فترة وفترة يختنق علي وما عنده ودي، الله هذا الدكتور خصائي يطيب، لا بالبلاش ما يطيب. الله يعطيك العافية، دموعك غالية ان شاء الله، الناس الخيرة مناشدتك راح توصل، بركة الله يشوفونك بيتي يقعدونك. رحم الله والديكم، يحسبون نفس خياتكم. قول يا عراقيين يا اهل الغيرة. يا عراقيين يا اهل الغيرة، هم اهل كربلاء. رحم الله والديكم وساعدوني. ان شاء الله يساعدونك ويوقفون وياك. رحم الله والديك، يوفقك الحسين ويخلي ولادك. الله يسلمكم، احنا ننتظركم. ننتظر هذا الطفل، والله حالتي تعبانة وما عندي، والله اليوم ظالين بغير غدا، شفينا الحسين ما عندي. يا عراقيين ننتظر فزعتكم، فريق انقاذ الفقراء مستمر بالعطاء، وهاي المناشده لكم يا اهل الخير. اخوكم حسين ابو شنب، اترك رقم موبايلي فوق المقطع الفيديو، وبمحفظه زين كاش والماستر، رقم الماستر ايضا اتركه بالتعليقات. جزاكم الله خير الجزاء، الرحمة حلوة، ارحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء. يلا اهل الغيرة، اهل الفزعه، ننتظركم. انا وعباس ووالدة عباس، سلام الله على ابو الفضل العباس. امان الله، غيرتكم وغيرة ابو الفضل العباس.